السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متتبعي الأوفياء، أشراكم إن شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير مع التنظيفات والخلطات الطبيعية للتنظيف اللي نوجدوها في الدار. خلطات منزلية صدقوني رائعة، الحمد لله جربتوا الوصفات اللي حطيتها لكم بالمحلول العجيب تاع الليمون، ومن بين بعض الوصفات اللي نعملوها بهذا المحلول الخلطة اللي راح نعطيها لكم اليوم الخلطة الخاصة بتنظيف الخشب تاع المنزل تاع الكوزينة، خاصة لي زيليمون ولا البلاكارات، ولا خلطة رائعة جدا صدقوني، ضربة كما نقولوا. بالنسبة للمكونات كما راكم تشوفوا، عندي مكونات أظن أنها موجودة في كل بيت. تكونوا إن شاء الله تكونوا عملتوا هذاك المحلول تاع الليمون كما راكم تشوفوا فيه اللي خبيناه في الثلاجة. عندي البيكربونات، عندي ليزيس، هذا وش عندي. طبعا اللي ما عندهاش الكربونات دائما أي حاجة فيها الكربونات حاولوا خاصة في التنظيف حاولوا تعوضوها، إلى ما عندكمش عوضوها بالخميرة الكيميائية تاع الحلويات، نفس المفعول صدقوني نفس المفعول. أنا هنا الخلطة تاعي ما تحتاج ماء، راح نعمل فقط من كاس من هذاك المحلول تاع الليمون ولا محلول البرتقال ولا محلول الحمضيات، يعني القشور أو بقايا الليمون ولا البرتقال ولا البومبلوموس اللي عندكم في الدار اعملوا به هذاك المحلول، تلقوه في القناة بالنسبة للأخوات اللي رطاو هذاك الفيديو. في هذه الخلطة قلت لكم ضفت كما كنتوا تشوفوا كاس من المحلول، راح نضيف لها ملعقتين او ملعقه كبيره من سائل الاواني. انا هنا البنات عملت مغرفه صغيره تاع البلاستيك، حابذا انكم ما تعملوش تاع المعدن لانها تتفاعل، لان عندنا البيكربونات وعندنا الليمون. نخلطهم شويه ثم نضيف ملعقه كبيره من بيكربونات الصودا او بيكربون او كربوناتو، ولا كل واحد كيفاه يقول لها، ليسونسيال بيكربونات ولا الكربونات كما نقولوا لها احنا. ملعقه كبيره فقط تكفي، ملعقه فقط بهذا الشكل، ونحطها لهذاك خليط المحلول وسائل الاواني. شوفوا التفاعل اللي حدث. نخلط بفرشاة خاصة بالتنظيف ولا فرشاة ما كنتوش ما تحتاجوهاش ولا فضت الفايدة تاعها. شوفوا التفاعل اللي حصلت عليه. نتحصلوا على هذه الخلطة الرائعة ونطبقوها كما راكم تشوفوا. شوفوا كيفاه التفاعل راهو احدث، ونطبقوها على البلاكارات، الميدة، ميدة تاع خشب ولا البلاكارات لي زيليمون، ولا المهم اي حاجه تاع خشب عندكم حكوها بهذا الليفه الحكاكه ولا ليفه ولا لافيت. انا عندي هذه الحكاكه لانها حرشه شويه كما راكم تشوفوا. البلاكارات عفوا البيبان تاع البلاكارات تاعي عندهم مده ما غسلتهم. شوفوا هذه راهي صبغه كحله كما راكم تشوفوا البنات، شوفوا حالتهم. باه كي نطبقوا هذاك المحلول راح تشوفوا النتيجة بإذن الله. أنا هنا باش نكونوا واضحين، البلاكارات تاعي ما همش مدايرين ليهم الفرني، يعني الطلاء هذاك اللي يبريي، راهم عاديين، يعني راح نحك قدامكم وش كانوا وش ولوا. بهذا الليفه كما قلت لكم حرشه شويه، خير واحده تكون حرشه شويه باش تساعدكم في التنظيف. بهذه الطريقه نحاول نحك جميع البلايص تاع البلاكارات تاعي. هذيك راهي صبغه كحله اللي تشوفوا فيها البنات. نستمر، عندي 4 بيبان راح نحكهم كامل. طبعا انا ما نحكهمش كامل لانه راح نطول في الفيديو، بلا ما بلا حتى شيء، يعني بهذاك المحلول والكربونات. وبعد ما حكيت راني نمسح كما راكم تشوفوا شيفونه مبلوله ولا كتانه مبلوله. نحاول نمسح ونشلل هذيك الكتانه، نحاول نمسح ونشلل حتى نتحصل على هذه النتيجه اللي راكم تشوفوا فيها. انا بالك البيبان تاعكم احسن من البيبان تاعي انا، والبيبان كي يكون كولرهم افتح راح تكون النتيجه واضحه اكثر من هكا. لهذا طبقوها وجربوها واحكموا. انا هنا دائما نصيحه، كي تحبوا تغسلوا البلاكارات تاعكم ولا حاجه، دائما بعد ما تغسلوهم، شوفوا الباب هذا مازلت ما غسلتوش، شوفوا البنات كيفاه بلاصه صحيح عليها الحليب، وشوفوا حالته وشوفوا النتيجه تاع هذا الباب اللي غسلته. كما قلت لكم نعاود نرجع لكم، دائما كي تحبوا تستحفظوا على الخشب تاعكم دائما كي تغسلوهم بهذه الطريقه حاولوا ديروا البوليش هذاك تاع المابل ولا الزيت الخاص بالاثاث، ولا هذا تاع منظف متعدد الاسطح رائع جدا. هذا تنظفوا به، شوفوا الكوير، الرخام، الزجاج،
الخشب وهذوك الأجهزة كما التيلي والميكرو وكذا، صدقوني يعطي واحد النتيجة رائعة. يعني مزيل الغبار ينحي الشوائب، ينحي الغبرة ويعطي بريق رائع. هنا روزيت على الباب هذا، ونزيد الروزي قدامكم على الباب هذا. بعد ما كملت التنظيف ومسحته مليح، شللت هذيك الكتانة، نشلل ونعاود نشلل ونعاود نشلل ونعاود حتى تنضاف لي. وبعد ما شاح البيبان تاعي كومبليتمون، غسلت هذاك البوطاجي، غسلت الفايونس تاع البوطاجي، دركا نطبق عليه هذا الماده او هذا البخاخ ونمسح بالشيفونه تاع الفيبر، الميكروفيبر، ونمسح وشوفوا النتيجه قدامكم. هذا هما البيبان تاعي، وكما قلت لكم البيبان تاعكم بالك افتح ولا احسن نوعيه تاعو احسن البيبان تاعي راح تكون نتيجه واضحه اكثر واكثر. هذه هي وصفتي نهار اليوم. ما تنسونيش بصالح دعائكم لي ولبناتي، واستنوا خلطات اخرى وتنظيف عميق. والسلام عليكم.